باسم الفريق الحركي للسيدة النائبة فاطمة الزهراء نزيه. شكرا السيد الرئيس، السيدة الوزيرة، السيدات والسادة النواب المحترمون، السيدة الوزيرة والسيد الوزير اعتذر. يشرفني اليوم أن أتناول الكلمة باسم الفريق الحركي للمساهمة في مناقشة ودراسة مشروع قانون رقم 113 يتعلق بمحاربة العنف ضد النساء في إطار قراءة ثانية. هذا المشروع الذي يأتي في ظل التطورات الأساسية التي تعرفها بلادنا في مجال الحقوق والحريات، والتي تتميز بدينامية حقوقية نوعية عززت أسس البناء المؤسساتي والديمقراطي ببلادنا. وننتهز هذه الفرصة السيد الرئيس لنسجل بإيجابية المكتسبات والتراكمات التي حققتها بلادنا في مجال حقوق الإنسان والنهوض بحقوق المرأة وحمايتها، التي أضحت إحدى الرهانات الأساسية والاستراتيجية للدولة والمجتمع، حيث نعتبرها ثورة حقوقية نموذجية ومتميزة على الصعيد الجهوي والإقليمي والدولي. وقد شكلت هذه الدينامية الحقوقية تجربة إيجابية ونوعية ببلادنا تصب في اتجاه تعزيز المكانة اللائقة للمرأة وحماية حقوقها. السيد الرئيس، إن اهتمام المغرب بنصفه الثاني ليس وليد اليوم، بل يمتد عبر الزمن منذ استقلال المغرب، ولنا في المبادرات التي أقدم عليها جلالة المغفور له محمد الخامس وكرسها جلالة المغفور له الحسن الثاني خير مثال، وأسطع مرجع واكبته آنئذ حركية نسائية نشيطة ناضلت من أجل الحقوق وقاومت المنطلق الدوني والديلي في التعامل مع المرأة. وهذه التراكمات وطدت الفعل النسائي المغربي وجعلت المرأة المغربية تعتلي الريادة على مختلف المستويات بالمقارنة مع تجارب أخرى مماثلة. وهكذا تقاطعت هذه الإرادة بمستوى الفعل في نسق مستمر وممتد تكرس في عهد جلالة الملك محمد السادس نصره الله. لكن رغم هذه المكتسبات التي نفتخر بها، فقد شابه مع ذلك تعامل سلوكي مشين أحيانا وحاط بكرامة المرأة التي كرمها الإسلام وكرمها الوطن كذلك، تتمثل أساسا في العنف ضدها والتحرش والإهمال وغيرها من التصرفات التي لا تعكس مستوى المجهود المبذول لفائدة المرأة. ومن هنا سيدات السادة النواب، لا نكرم النائبات المتدخلات بحد أدنى من الإنصات. شكرا السيد الرئيس. ومن هذا المنطلق كان لابد من تكييف المنظومة القانونية للتصدي لمثل هذه الصور النمطية التي تجعل المرأة في موضع الدونية وفي موقع الضحية. لكننا وإذ نقر بأن الزجر ضروري، فإن في الحركة الشعبية نرى من الضروري كذلك الرفع من مستوى الوعي المجتمعي عن طريق التحسيس والتوعية وتمثل منظومة القيم المثلى لدى المجتمع من خلال المدرسة والإعلام والمجتمع المدني وغيره. ونعتقد بأن هذا الوعي يجب أن ينطلق ويباشر مع دخول هذا القانون حيز التنفيذ، حتى نقطع نهائياً مع دابر كل الممارسات المهينة بكرامة المرأة سواء في المدن أو البوادي أو المناطق المهمشة. السيد الرئيس، إن هذا المشروع الذي سيعزز القوانين ذات الصلة التي اعتمدتها بلادنا يتعلق الأمر بهيئة المناصفة ومكافحة كل أشكال التمييز والمجلس الاستشاري للأسرة والطفولة وغيرها من المؤسسات، يندرج كذلك في إطار تعزيز الحماية القانونية اللازمة للنساء ضحايا العنف وحمايتهن. من هذا المنطلق فإننا نشيد بالمستجدات الأساسية التي جاء بها والمتمثلة أساساً في تعريف العنف ضد المرأة بمختلف أشكاله
وتجريم الأفعال التي تشكل عنفا ضد المرأة وتشديد العقوبات على الأفعال الموجهة ضد النساء في وضعية خاصة، واعتماد أحكام مصدرية وآلية جديدة في إطار التدابير الإجرائية للتكفل بالنساء ضحايا العنف من خلال إحداث خلايا ولجان مشتركة بين القطاعات وطنية وجهوية ومحلية تتكفل بالنساء ضحايا العنف. لكننا نعتبر بأن تفعيل أحكام هذا المشروع مرتبط أساساً بتبسيط الإجراءات المصدرية داخل المحاكم، خاصة عندما يتعلق الأمر بالعنف الزوجي أو الأسري الذي يتم داخل فضاء مغلق ويصعب فيه الإثبات. ونأمل أن تقوم السلطة العمومية بالتصدي للصور النمطية المهينة للنساء ومعالجة الأسباب الحقيقية التي تنتج كل أشكال العنف ضد النساء، بما فيها البرامج التي تتساهل مع أشكال العنف ضدهن. السيد الرئيس المحترم، اعتباراً لما سلف ذكره، نسجل في الفريق الحركي تفاعلنا الإيجابي مع هذا المشروع الذي استكملت دراسته في إطار قراءة ثانية، أميلين أن تعمل الحكومة على إخراج النصوص التنظيمية المتعلقة به في أقرب الآجال، حتى تتمكن الخلايا واللجنة الوطنية واللجان الجهوية والمحلية للتكفل بالنساء ضحايا العنف من القيام بمهامهم والاختصاصات المنصوص عليها في هذا القانون، ليجد طريقه إلى التطبيق والتفعيل الأمثل على أرض الواقع. وسنبقى كقوة رقابية حريصين على حسن تطبيقه وأجراءته ورصد كل ثغراته ونواقصه أثناء الممارسة، وأكيد أننا سنستثمر الزمن التشريعي والرقابي لتقييم التطبيق، وكذلك منسوب التقليص من السلوك العنيف تجاه المرأة في إطار أفقي وتشاركي، وذلك في أفق وضع حد نهائي لكل التصرفات التي تخدش صورة المرأة المغربية وتحط من كرامتها. وفي الأخير لابد أن نشيد بالنقاش الإيجابي للسيدات والسادة النواب المحترمون داخل لجنة العدل والتشريع وحقوق الإنسان، وحرصهم الشديد على إخراج هذا المشروع في حلة تحمي النساء من أي عنف بمفهومه الشامل، وأن تكفل بنوده جميع الضمانات لتنزيله بالشكل الفعال والملزم والناجع لضمان كرامة وحقوق النساء المشروعة. وبهذا سنصوت بالإيجاب على هذا المشروع. وشكرا. شكرا.